إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. أما بعد فإن هذا اليوم هو يوم النحر وهو أفضل الأيام عند الله تعالى. قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. رواه ابن حبان في صحيحه. كما أنكم تستقبلون غدا أيام التشريق الثلاثة، وفي أيام التشريق يقول الله تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، وفيها يقول صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة يوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام وهن أيام أكل وشرب. رواه أحمد. وقال صلى الله عليه وسلم: أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر الله. رواه مسلم. فعظموا هذه الأيام المباركة الجليلة بفعل ما شرع الله تعالى فيها من التكبير والتهليل والذكر، ولا سيما في أدبار الصلوات المفروضة إلى صلاة العصر آخر أيام التشريق، وبما شرعه فيها من ذبح الأضاحي مع الأكل والإهداء والصدقة منها، وبما شرعه فيها من الفرح بنعمته وفضله، فإن الأعياد أيام فرح وسرور. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، إن الله تعالى خلقنا من أجل التوحيد، أي خلقنا من أجل أن نعبده وحده لا شريك له ولا نشرك به شيئا، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وإن فيما شرع لنا في يوم النحر وأيام التشريق ما يذكرنا بهذا الواجب العظيم الذي خلقنا لأجله، فمن ذلك أن الله شرع لنا فيها ذكره تعالى. ومن الذكر المشروع التكبير والتهليل والتحميد، وكلها تقرر وتؤكد توحيد الله تعالى. فأما التكبير فمعناه أنك تقر وتشهد أن الله أكبر من كل شيء، وإذا كان الله أكبر من كل شيء فهو المستحق للعبادة وحده. وأما لا إله إلا الله فهي كلمة التوحيد، ومعناها لا معبود بحق إلا الله، هو المستحق أن يعبد وحده، وما سواه من ملائكة وأنبياء وصالحين وأولياء وقبور وأضرحة وإنس وجن وشجر وحجر لا يستحقون من العبادة شيئا. قال تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل. وأما قولنا ولله الحمد فالحمد هو الثناء والشكر والتعظيم والرضا، والله هو المستحق للحمد كله، فله الحمد على أسمائه وصفاته العلى، وله الحمد على ما أنعم وأعطى. فتدبروا هذه المعاني وأنتم تقولون: الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. ومن شعائر التوحيد التي شرعت لنا في هذا اليوم وأيام التشريق ذبح الأضاحي لله تعالى، فإن الذبح عبادة عظيمة يكفي في التنبيه على عظم شأنها عند الله تعالى أنه قرنها بالصلاة، فقال تعالى: فصل لربك وانحر. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، فالموحد لا يذبح إلا لله
ولا يذبح للجن ولا للشياطين ولا للأضرحة والقبور، ولا يقدم لها شيئا من النذور والقرابين، بل يفرد الله بذبائح كما يفرده بالدعاء والركوع والسجود وسائر العبادات. جعلنا الله من عباده الموحدين المصلحين. أيها المسلمون، خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم النحر في حجة الوداع، فكان مما قال في خطبته: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا وفي شهركم هذا. رواه البخاري ومسلم. فاتقوا الظلم عباد الله، فإنه ظلمات يوم القيامة، وإنه ليس بين الله وبين دعوة المظلوم حجاب. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الأضاحي لا تجزئ إلا إذا ذبحت بعد صلاة العيد، فمن ذبح قبل صلاة العيد فهي شاة لحم ولا شاة أضحية. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فتلك شاة لحم. متفق عليه. فتأكدوا ممن وكلتموهم بذبح أضاحيكم، وتأكدوا من بلوغ أضاحيكم السن المأمور به شرعا، وتأكدوا من سلامتها من العيوب المانعة من الإجزاء. روى أهل السنن عنه صلى الله عليه وسلم قال: لا يجوز من الضحايا العوراء البين عورها، والعرجاء البين عرجها، والمريضة البينة مرضها، والعجفاء التي لا تنقي، أي الهزيلة التي لا مخ في عظامها. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، إن على المرأة واجبا عظيما الله سائلها عنه، وهي رعايتها في بيت زوجها. فعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والأمير راع والرجل راع على أهل بيته، والمرأة راعية على بيت زوجها وولده، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. فعلى النساء أن يتقين الله عز وجل، وذلك بفعل أوامره واجتناب نواهيه. ومما أمر الله به أن تحافظ المرأة على حجابها، وأن تتجمل بالستر والحياء والعفاف، وأن تربي بناتها على ذلك، وأن تعمر بيتها بما يرضي الله، وأن تبتعد به عما يسخطه ولا يرضاه، فإن صلاح المرأة صلاح للأسرة، ومن ثم هو صلاح للمجتمع كله. ولا بد أن تعلم المرأة أن حق زوجها عظيم، لأن الله عدم ذلك في شرعه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. رواه الترمذي وقال: حديث حسن. أيها المسلمون، إن كثير مما يكون في وسائل التواصل وفي القنوات الإعلامية هو معول هدم للأسرة، بما تحويه من أمور مخالفة للشرع، وبما تجلبه على الفرد والأسرة والمجتمع من مفاسد لا يخفى أثرها السيء، لذا وجب الحذر من ذلك. وعظمت مسؤولية التوجيه والتربية على الآباء والأمهات. وأيضا فإنه يجب على الزوجين عدم الإغراق في الانشغال في وسائل التواصل، فإن في ذلك مفاسد معروفة، وعليهما أن يكونا قدوة صالحة لأبنائهما. وإن مما يفسد صفو العيش في كثير من الأسر هو مراقبة الغير والمقارنة،
وهذا ينافي الرضا بما قسمه الله للعبد، كما قال سبحانه: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشة في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم أصلح قلوبنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم احفظ الحجاج والمعتمرين ويسر لهم أداء مناسكهم آمنين، واجزي حكومة خادم الحرمين الشريفين على ما تقوم به من خدمة ورعاية وعناية بالحرمين الشريفين وقاصديهما من الحجاج والعمار والزوار، إنك سميع الدعاء. اللهم احفظ إخوتنا في غزة وفلسطين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم احفظ إخوتنا في السودان. اللهم سلم من الفتن والحروب. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء والغلاء والوباء والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الزنا والفواحش والمعاصي. اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضاه. اللهم أصلح بطانته. اللهم إنا نسألك الأمن وسعة الرزق والبركة فيه. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأصلح قلوبنا وذرياتنا وأزواجنا. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك والنفاق والكفر والفقر وسيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ادخلنا الجنة وأعذنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.